السلام عليكم اعزائي المشاهدين. ان شاء الله اليوم واحد المقتطفات من وسط العمل ديالي، نشارك معكم كفته en chevalier و les cordons bleus معمرين بالفرماج ومعمرين ب la dinde وال chapelure والبيض و la farine، والكفته اللي شرمنا على هذا الشكل بالفلفله وبالبصله معسله وب les épices ديالها ودخلناها الفران، كتجي رائعه، جربوها اكيد غتعجبكم. وهنا des légumes sautés، خضرة متنوعة à la provençale بالثومه وال persil وشوية ديال les épices، poivre و sel وال carottes مشرمل، كيجي رائع. وهنايا مقبلات، les salades variées، شوية ديال الباربا وال citron مقطع و carotte مشرمل و les olives noires والحامض والخس والباربا وال maïs، كتجي رائعه. وهنا les fruits ديال du jour، les fruits saison، منها الياغوت وال banane، ال melon، السويله مقطع على هذا الشكل، كتجي رائعه. وان شاء الله كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي هو خفيف وظريف. وكاين اللي يجي بالاناناس وال mangue الليمون، كيجي رائع، اكيد جربوه غادي يعجبكم. ولا تنسوا ال like وال partage ليصلكم الجديد. وهنا corbeille fruits اللي كتجي رائعه. ومن بعد كانت عندنا مناسبة في العمل، شاركت معكم هاد البسطيله حتى من بعد ان شاء الله ونشاركها معكم les ingrédients ديالها.